وكالة الأنباء الجزائرية، وزير الداخلية الفرنسي يطرد زوجة سفير الجزائر بمالي من فرنسا. OK، وزير الداخلية الفرنسي يطرد زوجة السفير الجزائري في مالي من فرنسا. أنت كزوجة سفير وش راح تدير في باريس؟ السفير الجزائري في مالي، وش انت قسامك انت لباريس؟ مش منطقي انه مرت السفير رايحة حاكمه طيارة ورايحه لباريس، مش منطقي. ومن بعد واحد يقول لك في رمضان تزعف، وش داك بالك فرج درك، وش داك لباريس؟ راجلك في مالي في باماكو وانت زوجة سفير في مالي، وش داك قسامك لباريس؟ راح تجيبي العطور وراح تجيبي الفريك تاع رمضان وراح تجيبي اللحم ال congelé ولا اللحم ال frais من باريس، ما تجيبيش من الجزائر. راح تجيبي البرقوقه والعنب والزبيب وعين بقرة وكذا كذا من باريس. فهمونا دوكا وشني يعني. مسؤولين هذول الذين يحملون جوازات سفر دبلوماسية يعرفون انهم في وضع خرائي. وش داك فرنسا؟ عبالك بلي رايحين ينحيوا لك السبته، رايحين ينحيوا لك السبته تاع السروال كما صرا مع وزير الاتصال واحد العام. اذا ما نروحش، انت غير مرغوب فيك او انت غير مرغوب فيك. وش دا عزريلك لباريس؟ وش داك؟ في ظل توتر العلاقات الجزائرية الفرنسية، مرت السفير الجزائري في مالي وجات تدير في باريس، وش جاب عزرينك لباريس؟ يا ناس راكم رايحين تبهدلوا برواحكم وتبهدلوا بينا. اللي عنده جواز سفر دبلوماسي ما كان له يجي لفرنسا، راهم رايحين يمرمدوكم زكاره. انت سفير ولا مرت سفير ولا وزير ولا بلاد امك مبهدلوك. هيا دخلوا، كاين اوامر تعليمات، اي واحد عنده جواز سفر دبلوماسي مرمد جده، وتلقى عنده شعره refoulé قسامة. اي امشي، اهانه، لانه المقصود ليس زوجة السفير، يريدون اهانه الدولة الجزائرية بطريقة قانونية. المشكل انها طريقه قانونية، ما تقدرش تروح ترفع عليه دعوه في المحاكم الدولية وتقول ما خليش ندخل. ما خليش تدخل parce que ما عندكش دراهم. انت جايتني لفرنسا وجاي ديري تقول انا عندي بطاقة بنكيه تاع زوجي، هذه تاع زوجك مش تاعك، سمحي لي. لانه زوجة السفير قالت لهم عندي بطاقة ائتمان تاع راجلي، لا هذه تاع راجلك، راجلك هو يستعملها ماكش انت. لازم تكون monsieur et madame، لانه القانون الفرنسي لازم تكون بطاقة بنكيه باسمك وباسم زوجك. انت جايبه بطاقة بنكيه تاع زوجك وتقولي روح نقضي بها هذا الاخر، شكون يضمن لي راك سرقتيه على راجلك؟ خليتيه راقد في مالي ورفدتي la carte وجيتي لفرنسا راح تقضي تسرقيه.